يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون ناجتس الدجاج. وصفة اليوم من الوصفات اللي طلبتوها كثير مني، وحبيت اليوم إني أصور لكم إياها مع طريقة التفريز. بتمنى إنه الوصفة تعجبكم، تابعوها معي وتعالي نشوف طريقة العمل. أول خطوة هون رح نحتاج خبز التوست. بالنسبة للكمية هون رح نحتاج 8 قطع من خبز التوست. أول خطوة هون رح أعملها، رح أشيل الأطراف. طبعا هاي الأطراف رح أجمعها بصحن، وبعديها بفردها على صينية، بدخلها الفرن وبحمصها، وبعديها بطحنها وبستخدمها مثل البقسماط. الخطوة اللي بعديها هون رح أقطع الخبز على شكل مكعبات صغيرة حتى لما أطحنه إنه ما يغلبنا. رح أحكي ملاحظة كثير مهمة بالنسبة للخبز: إذا كان عندكم الخبز بايت قبل بيوم أو يومين بتاخذوا نتيجة أحسن. طبعا هون رح أستخدم الفرامة ورح أنزل كل كمية الخبز. في حال كانت عندكم الفرامة صغيرة بتطحنوا الخبز على دورين. هلا هون رح أطحنه. هيك عندي الخبز تمام. هلا هون بخليه على جنب، ورح أحضر هون للدجاج. بالنسبة للدجاج هون رح نحتاج كيلو من صدور الدجاج قطعتهم على شكل مكعبات صغيرة. البهارات رح نحتاج معلقة كبيرة من قشور البصل والثوم، معلقة صغيرة من الزنجبيل البودرة، ومعلقة صغيرة من البابريكا. ورح نحتاج كمان هون معلقة صغيرة من الملح، بالإضافة إلى ربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. آخر إشي هون رح أحط معلقة كبيرة من صلصة الصويا صوص. هيك عندي طبعا تتبيلة الدجاج جاهزة، بخلطهم كثير منيح مع بعض. بتركهم تقريبا مدة 5 دقائق، وبعديها هون رح أنزل الدجاج فوق الخبز المطحون. نفس الشي في حال كانت عندكم الفرامة صغيرة بتطحنوا الدجاج على دورين. أنا هون لأنه عندي الفرامة كبيرة رح أطحن كل كمية الدجاج مرة واحدة. رح أحكي ملاحظة كتير مهمة هون: عنا أول طبقة لازم يكون خبز التوست، والطبقة الثانية لازم يكون عنا الدجاج حتى ما تتغلبوا أثناء الطحن. وأنا عم بطحن فيهم هون وقفت الماكنة تقريبا مرتين، قلبت خلطة الدجاج حتى أتأكد إنه ما ضل أي إشي من قطع الدجاج. المدة تقريبا أخذوا مني 3 دقائق، بيعتمد حسب نوع الماكنة عندكم. هون ادهنت الصحن بكمية من الزيت النباتي، ودهنت المعلقة كمان بكمية من الزيت النباتي، لأنه خلطة الدجاج بتلزق في الإيد، فالأفضل هون تدهنوا حتى إيديكم بكمية من الزيت لما تيجوا تقلبوها. هاي الصينية رح أستخدمها نفس الشي هون، رح أدهنها بالزيت النباتي، ورح أرجع كمان أفرشها بورق الزبدة حتى لما أجي أقطعها إنها ما تغلبني. وبرجع هون بدهن بكمية بسيطة من الزيت النباتي. طبعا بالنسبة للسمك حاولوا إنه يكون معكم السمك أقل من الوسط حتى ما تغلبكم أثناء الاستواء. رح أحاول هون أفردها على كل الصينية، وتحاولوا هون قد ما تقدروا إنكم ترتبوا الوجه. هاي الخطوات كثير بتساعدكم لما تيجوا تقطعوا خلطة الدجاج. هيك عندي طبعا الصينية صارت جاهزة. هل هون رح أدخلها الفريزر تقريبا مدة نص ساعة. إذا حبيتوا تتركوها حد ساعة أكيد ممكن. طبعا لما تحطوها بالفريزر هاي الخطوة شوي بتساعدكم أثناء التقطيع. بالنسبة للتقطيع هون رح أقطعها في البداية خطوط في الطول، وبعديها رح أبلش أقطعها خطوط بالعرض. رح أحكي ملاحظة كثير مهمة بالنسبة للتقطيع: لما تيجوا تقطعوها لازم تدهنوا السكينة بكمية من الزيت النباتي، وحاولوا إنها تكون معكم القطعة صغيرة. القطعة صغيرة بتعمل كمية كثير منيحة، وبنفس الوقت بتستوي معكم أثناء القلي. بالنسبة هون لخلطة التغطية رح نحتاج 3 حبات من البيض، ربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقتين كبار من الحليب السائل. لازم هون تخفقوهم كثير منيح. وكمان هون رح نحتاج لخلطة التغطية البقسماط. البقسماط اللي استخدمته هون هو الخشن. تقريبا الكمية اللي استخدمته هون أكثر من كاسة ونص. هلا هون بحط قطعة دجاج بالبيض، وبعديها بنزلها بالبقسماط. طبعا لما تيجوا تغلفوها بالبقسماط لازم تشدوا عليها شوي حتى يمسك البقسماط كثير منيح عليها. رح أحكي ملاحظة كثير مهمة بالنسبة لكمية الدجاج: إذا حبيتوا تعملوا نص كيلو من صدور الدجاج أكيد ممكن. طبعا بتحطوا عليهم 4 حبات من خبز التوست. هون رح أفرزهم. رح أستخدم هاي العلبة، فرشتها بالورق الخاص للساندويش.
رح أحط هون كمية، رح أحاول أعمل فراغ بين كل حبة والثانية، وبرجع هون بحط ورق الساندويش وبعمل طبقة ثانية حسب الكمية اللي انتم بدكم تفرزوها. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للتقطيع، إذا حبيتوا تقطعوهم على شكل أشكال برجع لكم، إذا حبيتوا تضاعفوا الكمية أو تعملوا نص المقدار حتى تجربوا الوصفة أكيد ممكن. هلا هون الخطوة اللي بعديها رح نحضر للقلي. بالنسبة للقلي هون طبعا أهم خطوة لازم يكون الزيت وفير وحامي على نار واطية. هون رح أحط كمية منيحة من قطع الدجاج، وأول ما أشوف عندي القطعة شوي طلعت لفوق ببلش أقلب فيها حتى أخذ درجة اللون اللي أنا بدي إياها. النار عنا هون لازم تكون واطية لوسط حتى تتأكدوا إنه قطع الدجاج استوت معكم. زي ما حكيت لكم أهم خطوة عنا هون ما تكبروا قطع الدجاج حتى إنها تستوي أثناء القلي. هون أول ما أخذت درجة اللون اللي أنا بدي إياها حطيتها على الفاين الخاص للمطبخ، تركتهم يبردوا تقريبا مدة 5 دقائق وبعديها قدمتهم. لما تيجوا هون تقلوا الدور الثاني بتوطوا الغاز على الأخير وبتنزلوا قطع الدجاج. ما شاء الله الطعم النكهة وصفة جدا مضمونة، جربوها وأعطوني رأيكم فيها. وهاي وصفتنا لليوم، بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، ويعطيكم ألف عافية. شكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.